الحديث الذي بعده وهو صحيح أيضا قال: وعن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، لعلي ما قلت في الحديث السابق رواه مسلم، حديث أبي هريرة الذي يقول فيه قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يقول العبد مالي مالي، وإنما له من ماله ثلاث: ما أكل فأفنى، أو لبس فأبلى، أو أعطى فأقنى، وما سوى ذلك فهو ذاهب وتاركه للناس. رواه مسلم. الحديث الذي بعده عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ: ألهاكم التكاثر. قال عليه الصلاة والسلام: يقول ابن آدم مالي مالي، وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت. هذا أيضا بمعنى الحديث الذي قبله، وإن اختلفت بعض ألفاظه. والشام تكتفي في أن هذا الحديث رواه مسلم والترمذي والنسائي. قال: وتقدمت أحاديث من هذا النوع في الصدقة وفي الإنفاق. الحديث في ألفاظه واضح المعنى، إلا أنه قد يشكى على البعض قوله في آخره: أو تصدقت فأمضيت. لو اقتصروا على قوله تصدقت ربما يبدو لبعض الناس أنه المعنى تم ووضع، فلماذا قال عطفا على قوله أو تصدقت فأمضيت؟ ذلك ليلفت النظر عليه الصلاة والسلام أنه لا يكفي أن يتصدق بأن يوصي مثلا ويقول أنه أعطوا فلان الفقير كذا، والمسجد الفلاني كذا، والمسجد الفلاني كذا، وصية. وإنما الرسول عليه السلام يلفت النظر إلى أن الصدقة المقطوع بفائدتها للمتصدق هي التي يمضيها، يعني ينفذها في حياته، لأنه لا يدري ماذا يحدث فيما لو وصى بها أن تصرف من بعد وفاته. ولعل الرسول عليه الصلاة والسلام في هذه الكلمة أي فأمضيت يشير إلى حديث صحيح في البخاري لا يحضرني الآن لفظه، وإنما معناه أن الرجل الشحيح البخيل هو الذي إذا حضره الموت أوصى وقال: أعطوا لفلان كذا ولفلان كذا ولفلان كذا. فيقول الرسول عليه السلام: وقد كان هذا لفلان فلان، يعني أنت لم تعد تملك شيئا، لأنه تودع الدنيا إلى الآخرة، فهذا المال سيبقى للناس من بعدك. فهلا كان هذا قبل هذا؟ أي هلا نفذت وتصدقت وأنت قوي تأمل الغنى وتخشى الفقر؟ هذا من تمام الفاظ الحديث الذي لا يعذرني الآن. فإذا أو تصدقت فأمضيت يعني أن تنفذ الصدقة أنت في حالة حياتك وقدرتك وحالة كونك قويا شابا تأمل الغنى وتطمع فيه وتخشى من الفقر، كما هو طبيعة الناس اليوم. يقول لك خذ درهمة الأبيض ويومة الأسود، يخلي ماله لشيخوخته. الشاب لما بيجمع المال بيفكر في مستقبل حياته، فإذا هو حريص على أن يتمسك بهذا المال. الكريم هو الذي يجود بهذا المال حينما تتعلق نفسه به، أما لما بيصبح على حافة قبره ويبقى يتكرم ويقول البيت الثاني كذا والبيت الثاني كذا، هذا هو الشحيح وليس هو الكريم.
لأن الكريم هو الذي يتصدق حالة تعلقه بالحياة وحالة حبه للمال حبا جما. خزائن الرحمن تأخذ بيدك إلى الجنة.